اليوم الحمد لله رب العالمين تمت مشاركتنا بافتتاح مدرسة الشهيد القائد ياسر أبو الشيخ. فتحناها اليوم الحمد لله رب العالمين بمشاركة مدنية ومشاركة عسكرية، وماضون على نهج إن شاء الله ثوارنا وقاداتنا في تعليم أطفالنا وتربية للمستقبل الثوري والمناضل على نهج الشهيد رحمه الله ياسر أبو الشيخ.